نقول لك يا اخوانا، مازلنا في بلاد النية، فاهمني؟ ومازالت كاينه النية. اللي يقول لك النية راحت وكاع، مازال كاينه النية، دور منا ومنا تلقى النية اخويا. يا خو دوك واش راح نقول لك انا، كاين الرحمة هذه، كاين اللي تقدر دير فيه، كاين اللي ما تقدرش. خاطش دوكا كاين اللي دير فيه plaisir انت، نفسي. كاين اللي تدير فيه plaisir، راك فاهم؟ بصح هو راه يحفر لك. كاين اللي دير فيه plaisir، كاين اللي تخرج لك صح les hommes، راك فاهمني؟ التربية اخي، التربية. انت ما تربيش ولادك على الحنانه، ولادك يترباو عند la nourrice، je sais pas، ما يترباوش على الحنانه. واش راك حاب génération كيفاش تخرج؟ ماشي حنينه. الحنانه هذه héréditaire، وراثية، كيما تربي كيما تلقى، كذب عليك، وكيما تكون كيما تلقى. هذه هي الحنانه. à part ça شغل الوقت تبدل بزاف، ماشي كيما بكري. دوكا génération هذه ربي يحفظهم شوية ما يقدروا لا كبير لا صغير لا مجتمع ماشي نحارف كامل، دهورت اوضاع المجتمع. البعد عن الدين، البعد عن الله عز وجل هو السبه الكبير. à part البعد عن الله ما كاش. تربيهم على الدين تلقاهم ساجيين، تلقاهم يخافوا ربي. تربيهم برا تلقاهم للشارع، المجتمع ما خطا. كاين الرحمة وكاين القسوة، ماشي ما تلقاش كاع الناس يرحموا وما تلقاش كاع الناس قاسيين، كاين وكاين. كل حال هذه ماشي ظاهره، هذه ظاهره عندها بزاف اللي ظهرت. القساوه هذه تجي من اولا تجي من التربية، ثانيا تجي من الحنان تاع الوالدين. حنا في السابق حنا كان جيل حنايا، حنا كان والدينا كانوا مربينا وحنونا، وكانت الام هي بصفة عامة الام كانت بكري ترضع. حاليا راه الطفل يزيد يرضع حليب تاع حليب كيما نقول حليب بقوسين حليب تاع biberon، وراه الحنان وراه المحبة هذه ما تجيش حنان. الحنان اولا في البداية تاعها، لان ربي سبحانه خلق المحبة ومودة بين الام والابن وبين الزوج والزوجة، كاين المحبة ومودة. حنا المحبة تاع الحنان تاع الام ماشي كي تضموا صدرو تحس بالحنان. هاي حتى الحيوانات، القطة مثلا، في القطة كي تضم ولدها يحسوا بالحنان والاطمئنان. حنا حاليا نشوفوا الام مش راهي تضم لولدها والله الولد تاعها صدرها باش تعطي الحن من الصغر. ودوكا هاي نفسي وعصر السرعة، وراهي نفسي وكل واحد يحب مصلحته. حتى في العائلة تلقى الابن يحب مصلحته على الاب وما عندوش تفضيل. احنا بكري كاين بكري الناس يفضلوا الاب يفضل اي حاجة على ولده من اجل ولده. دوكا العكس، دوكا نفسي اما في الكبير في الصغير.